راديو الكل. أعلن الاتحاد السوري الحر لكرة الطائرة يوم أمس السبت انطلاق الدور التصنيفي الثاني للأندية المنتسبة حديثا وأندية الدرجة الثانية في محافظة إدلب. وقال ماهر العلوان رئيس الاتحاد السوري الحر لكرة الطائرة أن هذا الدوري يأتي على خلفية ظهور أندية جديدة ذات مستوى عال لم تتمكنوا من المشاركة بالدور التصنيفي السابق بسبب الظروف الأمنية، وعددها 17 ناديا حديثا إضافة إلى أندية الدرجة الثانية. تم انطلاق الدوري التصنيفي الجديد للأندية المنتسبة حديثا وأندية الدرجة الثانية في تاريخ 19 آب من العام 2017 يوم السبت، نظرا لظهور أندية جديدة على مستوى الشمال السوري المحرر في الهيئة الفرعية للرياضة والشباب في محافظة إدلب، وبالغ عددها أكثر من 17 نادي، بالإضافة لأندية الدرجة الثانية التي خضعت لدوري تصنيفي سابق. وظهور هذه الأندية ذات مستوى فني وخبرات ممتازة في اللعبة لم يتسنى لها في الدوري التصنيفي السابق أن تشارك في ذاك التصنيف بسبب الأوضاع الحرب والأحداث الدامية التي حدثت في محافظة إدلب. طبعا هذا الدوري التصنيفي الذي يقام الجديد هو حصرا للأندية المنتسبة حديثا بالإضافة لأندية الدرجة الثانية. وأضاف العلوان في حديث خاص لراديو الكل أن عدد الأندية المشاركة في هذا الدوري 24 ناديا مسجلا لدى الهيئة الفرعية للرياضة والشباب في محافظة إدلب، ويشرف على المباريات لجنة تحكيمية تتضمن بعض حكام الدرجة الأولى والثانية. قسمت الأندية على 3 مجموعات، حيث يلعب في صالة إدلب 3 مجموعات، وكفرنبي صالتين مجموعتين، وفي صالة خان شيخون مجموعتان. سيتم اتخاذ أول المجموعات ليصار العدد إلى 7 أندية تصنف ضمن أندية الدرجة الثانية، والأندية التي لم يتسنى لها التأهل ضمن أول مجموعات سيصار اسمها ضمن أندية الدرجة الثالثة. يقود المباريات خيرة من حكام الدرجة الأولى والثانية الذين خضعوا لدور التحكيم سابقا لدى الاتحاد السوري بإشراف الاتحاد السوري. أيضا ينظم هذه البطولة أعضاء الاتحاد هم نفسهم اللجنة المنظمة في متوزعين على 3 صالات وحاضرين في هذه الصالات ال3، كما يقوم على الإشراف اللجنة الفنية لكرة الطائرة في محافظة إدلب. رئيس الاتحاد السوري الحر لكرة الطائرة لفت إلى أن الدوري التصنيفي الثاني غير مدعوم من أي جهة، مؤكدا أنه سيقام على النفقات الخاصة للأندية المشاركة وبمساهمة من الاتحاد السوري الحر. طبعا هذا الدوري يقيم على عاتق الأندية وعلى نفقاتهم الخاصة كالنادي، وبجهود أعضاء الاتحاد السوري لكرة الطائرة. لم يتم دعم هذا الدوري التصنيفي الجديد من أي منظمة من منظمات المجتمع المدني، ولا نأمل في الأيام القادمة لإجراء الدوري العام لأندية الدرجة الأولى والثانية الذهاب والإياب أو بطولة كأس الشمال أن يتم دعم الأندية لكي يكون هناك حافز للأندية المشاركة وأكثر فعالية بإذن الله. ويقام الدوري التصنيفي في 3 صالات رياضية هي الثورة في مدينة إدلب وخان شيخون وصالة كفرنبيل. راديو الكل.